اللي ما يعرفوش المعلومة اللي السعودية ما تعرفهاش، ان في محادثات حصلت، ودي يعني في ناس من المخابرات الإسرائيلية كلمت مع السيسي ان ممكن لو مصر وإسرائيل اتحدوا مع بعض، ممكن مصر وإسرائيل، الجيش المصري والجيش الإسرائيلي وأمريكا تغمض عينيها، يحتلوا منطقة الخليج بالكامل. الكلام ده حصل. المخابرات الإسرائيلية والمخابرات المصرية اتكلموا، قالوا ده احنا لو جت يعني مش يلا نعمل يعني على أساس ان احنا بيهزروا، ده احنا لو اتحدنا مع بعض ممكن بكرة الصبح نحتل الخليج كلها، كل دول الخليج تبقى في ايدين مصر وإسرائيل. الكلمة دي اترمت. عارف معنى ان إسرائيل تفكر بالطريقة دي؟ ترمي كلمة كده للمخابرات المصرية، احنا لو اتحدنا مع بعض ممكن نحتل دول الخليج كلها. معرفش هل السعودية عندها مخابرات تقدر تجيب لها المعلومة دي ولا ما تقدرش، ولكن أنا بس حبيت أخلي الناس السواعدة اللي كل يوم والتاني يهاجموا الجيش المصري ويهاجموا السيسي وفاكرين إن إسرائيل هتحميهم من مصر. مشكلة السعودية إن السعودية فاكرة إن إسرائيل هتحمي السعودية من مصر، ناسيين إن إسرائيل عاوزة مصر تتحد معاها وللاتنين يحتلوا كل دول الخليج. طبعا إسرائيل تاخد نص السعودية، الجزء بتاع إسرائيل الكبرى والأردن ولبنان وسوريا وجزء من العراق لحد نهر الفرات والكويت، ومصر بقى خدي بقية السعودية، خليكي مسؤول عن مكة والمدينة والسعودية، وخد الإمارات وعمان والبحرين وكل دول الخليج خديها أنت يا مصر، ويبقى مصر وإسرائيل دولتين مسيطرين على كل منطقة الخليج.